بسم الله، السلام عليكم. اليوم غنبداو اول درس في الكونطابيليتي اناليتيك، وهو اهم حاجه باش نفهموا لي زيتاب الاخرين اللي جايين. دونك اليوم غادي نشرحوا طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. بديت لكم اليوم بواحد لو كال اللي ساهل غير باش نعرفوا سي كوا لا ريبارتيسيون، يعني كمفهوم اولي باش نتعرفوا على كيفاش غادي نديروا نريبارتيو لي شارج انديريكت. دونك هادشي غادي نخدموه في هاد التمرين هذا. عطاونا هاد التمرين. دونك ديما طابلو د ريبارتيسيون كيجي على شكل طابلو، يعني راه من سميتو باينه كيتعطى في لي دوني و تيكون على هاد الشكل هذا. عندنا لي زيليمون، المونطون، سيكسيون اوكسيليير، سيكسيون برينسيبال. بالنسبه للسيكسيون اوكسيليير تقدر تكون كتقسم من 2 حتى 3 الخانات، كاين في الغالب جوج. دونك هنايا عندنا في التمرين غير وحده، بدينا بوحده باش هكا يسهل علينا نفهموا طابلو بالزربه. دونك وديما الحاجه اللي كتكون في سيكسيون اوكسيليير كتكون هنا، كنهبطوها لهنايا في لي زيليمون، ديما كتكون هنا وهنا جوج مرات باش كنغيبارتيوها. عندي واحد لي زانفورماسيون كومبليمونتير هنايا كيعطيوني لي زاشا، كونسوماسيون، برودكسيون، لا مان دوفر و لي فونت. هادو من بعد نعرفوا علاش غنحتاجوا هاد لي زانفورماسيون اللي عطاونا. المهم هنايا عطاوني امبو اي تاكس مونطون ديال 60000 درهم، عطاوني ترونسبور 40000 درهم، عطاوني لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل 50000 درهم. دونك هنايا معليش راني كاتبه شي حاجات باغ ابريفياسيون، هنايا كاتبه ار. دونك هادي ريمونيراسيون دو بيرسونيل. هادو سو سون دي شارج انديريكت، وعطاوني لي بورسونتاج باش نغيبارتي هاد لي شارج. دونك اول حاجه فاش نبدا في التمرين خصني نتاكد من هاد لي بورسون اللي عاطيني واش صحاح. دونك ضروري نتاكدوا منهم. كنشدو هنايا هادو، دونك كنجمع هكا افقيا، كنجمعهم خصهم يعطيوني 100%. دونك هنا عندي 30 زائد 20 زائد 30 زائد 20 هي 50 زائد 50 هي 100%. وكنبقاو غاديين على هاد كيسميتو حتى كنتاكدوا، حيت بعض المرات يقدر يكون عاطي شي غلط في المعطيات. دونك ضروري ولا بدا كنتاكدوا واش هاد الشيء كامل 100%. ثاني حاجه كنقراو لي دوني اللي عندنا مزيان، وعاد كنبداو في لا ريبارتيسيون. دونك هنا لا ريبارتيسيون سي تري سامبل. كنشدو المونطون الاولي اللي معطينا وكنغيبارتيوه، كنقسموه على حسب هاد لي بورسون اللي عاطين. دونك هنا 60000 غنشدها غنضربها في 30000 30%، عفوا. دونك هنايا 60000 مضروبه في 30% هي 18000. دونك غنجي غنكتب 18000 هنا. وباش نربحوا الوقت كنلاحظ باللي كاينه هنا 30 وكاينه هنا 30، دونك غادي نكتب حتى هنايا 18000. دونك هاد لي بورسونتاج كيكونوا معطيين في التمرين. ملي كنجي نقل التمرين في الورقه كنحيد هاد لي بورسونتاج بلا ما كيتكتبوش، مو هنا كتبناهم غير باش نشرحوا. غنشدو نفس المونطون اللي هو 60000 غنضربوه في 20% عطاني هو 12000. دونك غنكتب 12000 وحطيتها هنايا حيت هنا عندي حتى هي 20000 درهم. وباش نتاكدوا من هادشي اللي درنا واش صحيح كنشد 18000 كنزيد عليها 12000 كنزيد عليها 18000 كنزيد عليها 12000، خصها تكون كتساوي 60000. هاد المونطون هذا هو اللي كنفرقو هنا وخصو يكون كيتساوى. الوغ ندوزو للترونسبور، عطاوني فيه 40000 درهم. هاد 40000 درهم غادي نغيبارتيغيها 15%، 35 35 15%. دونك 40000 في 15% هي 6000، نجي نكتبها حتى هنا. و 40000 في 35% هي 14000 درهم. غنكتبوها هكا. دونك سي فاسيل. 50000 درهم نفس الشيء، نضربها في 35% غتعطيني 17500 وغنكتبها حتى هنا. وغنضربوها في 15% غتعطيني 7500. ها هي 7500.
بالنسبه لهاد الخانه تي ار بي هي توتال دو ريبارتيسيون بريمير. توتال دو ريبارتيسيون بريمير غادي نجمعو فيه هاد لي مونطون هادو. دونك هنا عندي 150,000 41,500. دونك كندير غير عمليه الجمع 12,000 زائد 14,000 زائد 7,500 هي تعطيني 33,500. هنا 39,500 وهنا 35,500. دابا فهاد لينيرجي هادي الطوطال اللي غيخصني نقسمو هو هذا ديال لينيرجي، ها هو حسبناه وغادي نحطو هنا 41,500. دونك هنا ما كيبقى والو، غادي نشدو هاد لي بورسون غنضربوهم في 41,500 شوفوا شحال يعطيونا. دونك عندي هنايا 41,500 مضروبه في 30% هي 12,450. غنكتبها كذلك هنا، و مضروبه في 40% هي 16,600. توتال دو ريبارتيسيون سكوندير هو توتال دو ريبارتيسيون بريمير زائد هاد الخانه هادي ديال لينيرجي غيعطينا توتال دو ريبارتيسيون سكوندير. يعني ندير 33,500 زائد 12,450. دونك هي 45,950. وهنا عندي 56,100 وهنا عندي 47,950. هنايا عندي لا ناتور دونيتي دوف، غادي هي اللي خاصنا نركزو فيها مزيان. لا ناتور دونيتي دوف كاين ملايين ديال الحالات في لا ناتور دونيتي دوف. دونك كل اكزرسيس تكون فيه حاله. هنايا غادي نشرحوا هاد الحالات اللي عطيت هنا وهما حالات شائعين. دونك هنايا قالوا لي 1 كيلوغرام دي زاشا. حنايا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير هنا شنو قالوا لينا اشا de 1000 كيلوغرام à 100 درهم pour le kilo. شرينا 1000 كيلوغرام. هاد 100 درهم ما غاديش نحتاجوها كوم فورماسيون في هاد ليطاب هادي. دونك هنايا قالوا لنا اشا de 1000 كيلوغرام. لو كيلوغرام اشتي حنا شحال شرينا من كيلو؟ شرينا 1000. هنايا قالوا لي لا كونتيتي برودويت. لا كونتيتي برودويت غادي نجي لا برودكسيون غنقرا. قالوا لي لا برودكسيون ديال 600 اونيت، هذه هي لا كونتيتي اللي تنتجات. وهنايا قالوا لي 1000 درهم دو شيفر دافير. دونك قالوا لي هنا 500 اونيتي ب 600 درهم لونيتي. دونك الا شدينا 500 درهم ضربناها في 600، عفوا الا شدينا 500 اونيتي ضربناها في 600 درهم غتعطيني هي 300,000 درهم. دونك هنايا خرجت لينا 300,000 درهم هو الشيفر دافير. دونك هاد السي ا هادي اللي كتبت هنا هي الشيفر دافير، ها هي دي شيفر دافير. غادي ندير 1000 درهم ديال الشيفر دافير هي 300,000 درهم مقسومه على 1000 عطاتني هي 300. دونك هذه هي لا ناتور دونيتي دوفر. هاي خدمناها هاد لي كارا ساهلين. دابا كيفاش غنحسبوا؟ دونك هاد الخانات هادو كاملين ما تيبقى فيهم والو، هنايا صفر وهنايا صفر. علاش؟ لحقاش هنا هاد لا ريبارتيسيون هاد 150,000 درهم ريبارتيغيناها هي هادي، والانرجي كذلك درنا لها لا ريبارتيسيون هنايا ما بقى والو. دونك هاد الخانات ما تيكون فيهم والو، وهنا كيكون صفر صفر. وكيفاش غنحسب دابا؟ هنايا لو كو دونيتي دوفر. لو كو دونيتي دوفر كنشد هاد الخانه ديال توتال دو ريبارتيسيون سكوندير وتنقسمها على لو نومبر دونيتي دوفر. هاد الان الاولى لا ناتور دونيتي دوفر، وهنايا لو نومبر دونيتي دوفر. هادي لا ناتور وهذا لو نومبر دونيتي دوفر، وهذا لو كو دونيتي دوفر. دونك هنايا قلنا غنشدو التوتال غنقسموه على هاد 1000. عندي هنايا 45,950
مقسومة على 1000 عطاتني هي 45.95. 45.95. نفس الشيء 56,100 مقسومة على 600 غتعطيني 93.5. 93.5. 300 هنايا عندي 47,950 نقسمها على 300 غتعطيني هي 159.83. دونك لحد هنا غنكون ساليت طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت هو اللي كيساعدنا باش نحسبوا الكو يونيتير اللي متعلق بشاك سيكسيون برينسيپال. كيمكننا اننا نحسبوا لو كو يونيتير اللي كيتعلق بشاك سيكسيون برينسيپال. ولي سيكسيون برينسيپال عندنا ثلاثه، هي لا فاز دابروفيزيونمون ولا فاز دو برودكسيون ولا فاز دو ديستريبيسيون. هاد لي فاز بثلاثه. لا فاز دو برودكسيون تقدر تكون كتقسم من جوج حتى لثلاثه ديال لي فاز حتى لكثر، المهم الاغلبيه ثلاثه كيكونوا لي زاتوليي، اتوليي 1 اتوليي 2 اتوليي 3. هنايا هاد لي زاتوليي هما اللي كيكونوا متدخلين في الصناعه ديال دوك لو برودوي، يعني ضروري خاصهم يدوزوا من هاد لي زاتوليي باش يخرج لينا واحد لو برودوي فينال. دونك كيف قلت هذا غير لو كان الاولاني، مازال جايين تمارين واحد اخرين نشوفوا فيهم طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت صعب من هذا راه ساهل. دونك نتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم، في انتظار الفيديوهات الجايين اللي متعلقين بنفس الموضوع اللي هو لو كونطا اناليتيك. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا، ومن هنا حتى الحلقه اخرى. السلام عليكم.